يا اما يا اما، واش هادشي اللي درتي لي يا اما؟ ما عجبتليش شويه، لا بزاف. يا لطيف يا لطيف، واش هداك الشيء؟ لا لا لا، ما رشقتنيش كاع عليها. هاد رقيه عاد كيبقى لا غير لها قوقو. لا لا، ما رشقتليش عليها والو يا اما. يا واش هادشي زعما؟ قلتي لي تتعرفي الزين، ضليت عيبي في ملاك ديالي، ضليت عيبي فيها. ايوا في التالي جبتي لي وحده اكثر بها. ايوا ما نعرفت اما، ما نعرفت. شوفي مزيانه اما، لا حدا تشوفي لي شي وحده ما احسن. يا بردي، وهي قالت واه بغات بعدا، بغات والله لا. واخا قلنا لها هاوشتا هاوشتا، ما قالتش كاع لا. لطيف لطيف، واش هادشي؟ اسكت عليا، اسكت المقلوع. واش تبغي نتايا؟ ها تبغي غير دوك النساء اللي يديروا البودوري ويلبسوا السروال مزير، ها لحمهم باين، هادشي اللي تبغي. ايوا وانا راني بغيت لك زعما وحده ديال الكوزينه، واه ديال الكوزينه، نقولها ونعاود، تخمل لك وتسيق وتوجد لك الماكله، توجد لك الكسوة ديالك. هي واسيدي دير لك كل شيء، وانت يا لاصق لي في هذيك العقرب هذيك، عليها ربي جابها لها. ربي يا ربي يا المختار، ما خليتنيش نرتاح في صحتي، راني مريضه، مرضتني مرضتني. يا ودي يما، لو كان بعدا غير شوية عجبت ليه ولا يكون فيها الضو، اما ما رشقتليش كاع عليها، ما تشوفش كاع فينا، ما عرفت مالها دارت هكا. حتى هي وقيله ايه يما، واه واه اما واه، واش ما حكرتي لهاش اما؟ تبان لي غير حاطه راسها وتهضر. ايوا صافي اما، حتى هي راه ما بغاتنيش. ايوا غير من امها وقيله زيرت عليها حتى هي بحالك، قالت واه اما كي داير هاد الزواج ديال السيف. يا بركة بركة، ما تبلعطني. واش صحاب لك راني ناكل تبن ولا صحاب لك راني نرضع صبعي؟ لا لا، راك ما بغيتهاش لا خاطر عندك هذيك العقرب والمشلق هي اللي راك باغيها. ما هادي راها بنت لاصل، راها كانت حشمانة، ماشي ما بغاتكش. راك شت قالت واه خطرة وحدة، قالت واه، قالتك ماذا بينا زعما نتناسبوا معاكم. ايه وبلع فمك يه واسمع لميمتك، وحدة من بكري انت يا مسخوط وما تسمعليش الهضرة. ايه واسمع لي الهضرة هاد المرة وغادي تشوف الى هاد المخلوقة ما شتش معاها الخير، روح عند الكمار ديالي وتفل عليه. لا باس عليك اما، واش هاد الهضرة كي تقولي نتفل ولا هادي ولا هادي؟ لا لا اما، ابوس لك راسك ويديك ورجلك اما. يا بصح ما نعرفت، هو صافي صافي واخ. ايوا المهم اما انا راه ما عندي حتى ضروط براسي فيك، واه راني نقولها لك نيشان، ما عندي والو. بحال خصني نشري لك المصيبة الدواء، ايوا نديرها تما السبيطار، نعطي لامها تدي لها زعما دير لها الدواء كلشي. ايوا هي هذيك اما من طبرا وتوقف على رجليها، اما نشوف كي ندير معاها. واه ما بغيتش زعما نطلقها وهي مشلوله، يبقاو يقولوا راه ماشي هذا زعما راه ولد الحرام ولا، خلي حتى توقف امها على رجليها ونفرجك فيها. والله لا خليتها عندي، واه زعما حتى نشوف عليك السيد نهضر معاه وكل شيء. ايوا ونشوف واش بصح كان صاحبها ولا غير كذبوا على ملاك ديالي. ايوا البوليس هكا قالوا لي. ايوا ما نعرف اما، كعرفه بلاد يكذب اليوم ياك اما. اه يا روح روح بركة، ما تبقى تدس عليها وتدرق عليها. بنادم ما يكذب ما والو. انت اللي تكذب انت وياها، باللي فمك. عاد البوليسي عاد قالها لك وما بغيتش تيقو. ايوا واش تباقي عاد؟ ها قول لي. ايوا ما نعرفت لك نتايا. ايوا اسكت ياه، اسكت وروح بعدني، روح للدار ديالك دروك، غدا الا بغيت تجي تفطر رواح، راك شت راه العيد صافي وما بقى والو، عاد غدا العيد ان شاء الله. بغيت تعيد معنا عيد معنا، تشوف خوتك اشحال من عام ما شفتهم المسخوط. ايوا واخا اما، واخا غدا غادي نجي عندك عاوتاني. اما علاش ما نباتش معاك كاع احسن؟ اه ايوا زيد حدايا وكان زيد، واخا معليش، يلا نمشي ونروحو وبات تما. يا لطيف. ديال من هاد الصوت ديالهم، ويا غادي يخرجوا عندي، غادي نصوني الامين درك نقول له يجي درك، ما قديتش، ما نقدرش نبقى هنا انا وحدي، يبقى يخرج عندي شي سبع ولا ماني سمعت له الهضرة، لو كان غير مشيت معاه. ايوا جاوب امين، جاوب. شكون عطاك النمرة ديالي؟ واش ما تعرفنيش يا امينه ولدي؟ من نبغي شي حاجة غادي نجيبها. وزيدون واخا ما بغيتش تعطيني النمرة، لقيت واحد المصدر وجبتها من تما. اوه دابا عرفت مع من كنت تهضر امل قبيلات. يعني انت جايب النمرة ديالها من لوطيل وصونيت لها وقلت لها عطيني النمرة ديال امين راها مشات لياك، وهي على نيتها عطاتهاك. ماشي مهم ولدي ماشي مهم. شكون اللي قال لك الدار تحرقت؟ ياك ما انت اللي حرقتها؟ لا ماشي انا يا ولدي، عاكف وعبد الحليم ما يشعرفوش تعقل عليهم، هادوك اللي كانوا خدامين معايا ومن بعد مشاو عند العديان. هي هاديك بغاو ينتقموا بينا ولقاو هاد الطريقة هادي. صيفط لي تصورهم راني عاقل عليهم. واخا ولدي الا خصك شي حاجة ولا راني هنا. احياني انا راويه بنتي تحرقت، راويه تحرقت. عمتي وش هادشي؟ الدار راها تحرق وراويها لداخل. عمتي يا ولدي يا ولدي يا ولدي يا ولدي في الرهامه. لا ولدي يا ولدي كما راها لداخل حتى هي مع راويه. امل راهو معايا وما كاين حتى شي واحد لداخل. لا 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 راويه راها لداخل، راويه راها لداخل بردي ماتت. ياك ما نسيت شي حاجة فوق البوطه. يا ربي يا ربي انا خليت التليفون ديالي يتشارجا. يا وقيله هو ولدي اللي حرق الدار. ها بردي وش هاد الخلعة؟ ها بردي هادي الدار وهادي نتوما. ها راكي هنا. عمتي فين راه عمتي؟ اختي يا اختي راكي هي راويه راكي هي. يا بردي ما كتعنقي فيا واه راني حيه. ها واش كاين؟ راويه الدار تحرقت. واش خرجتي انتيا من تحرقت ولا كي صرات؟ يا ويلي غادي نوليو عند با. لا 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 لا, لا ما خرجت ما والو، زعما ما خليت حتى حاجة تما. لا انا زعما بغيت نقول بردي التليفون راه يتشارجا. واه انت عندك التليفون ديالك ولا ديال عمتي؟ حل انايا خرجت قبل ما تحرق. ايوا انا نسمع الناس يقولوا واحد الدار تحرق وانا غادية نشوف زعما ما صحابليش ديالنا الفضيحة. اويا ايوا مزية والله الا نخلعنا صحابنا ما حرقتي. معليش يقرح الدار تعوض، كلشي تعوض الا الروح. يا فين راها امل؟ فين راها امل؟ ياك ما راها تما. يا بردي ما تخلعينيش. اشنو امل اشنو؟ الو امين، اشوف رواح راني خفت. يبالي تعطلت، قلت لي غادي غير نمشي هنا ونجي. قبيلة خرجت ما وليتش. راني جاية امل، صبري واحد شوية نكون معاك. ايوا في الساعة رواح راني نستنى. واخا ما غاديش نتعطل، واحد الساعة ولا وغادي نكون عندك. واش كاين شي حاجة ما بغيتيش تقوليها ولا؟ لا ما كاين والو، غير جاني الخوف هنا في هاد الدار وحدي. ما تخافيش ما تخافيش يا امل، غادي توال فيها مزيان. ماشي وقت الزعاقه، كيفاش غادي نتوالف؟ وش هاد الحس راني نسمع؟ فين راك في السبيطار ولا ديال من هاد الحس؟ قطع عليا، فين راه؟ يا بنتي يا بنتي يا بنتي يا مقرينات ديالي، يا بنتي الحبيبة ديالي ما متيش. ها عمتي راني هنا يا عمتي، وراني مشيت غير الحانوت على خلعه والله لا بنساهاش في حياتي. واش هاد الشي عمتي؟ واش نسيتي شي حاجة نتيا؟ راه لقيت واحد التليفون تشارجا ديال من هذاك ديالك، وقيله هو نط في النار. او والله عمتي لا البوطه ما خليتهاش زعما تزهر ولا راني طفيت كلشي، واه حتى حاجة ما خليتها زعما فوق البوطه. والله عمتي طفيت كلشي، طفيت البوطه يعني من التحت كنت خارجه. بصح داك ال chargeur شتو عمتي شتو، والله الا كان زعما كان يشارجي التليفون وما ديت ما رديت. ما صحابليش كاع تنوض فيه النار. يا مولانا هذه غير عوينه وطردقت فينا يا راويه. يا حيا حوشت هاد الشيء يا ربي. راني قريت القران ودعيت سيدي ربي، قلت له يا ربي حفظنا. بصح الحمد لله ربي حفظنا الحمد لله. والله الا الدعوة ديالي مستجابة. ايوا شتي مزية جات في الزليج وفي السيما وفي القمص وما جاتش فينا. واخا هاد المخلوق ترزا في الدار ديالو. ويلي على ديالها ما لا زعما مازال ما دارهاش سميتها عاد. حا يا حا دارها في سميتها واقيلا يا كاويلي. ها عمتي واش حنايا فين وانتيا فين؟ دارها في سميتها ولا ما دارهاش؟ الحمد لله رانا خرجنا سلامات. يا ربي يا ربي يا ربي. يا ما تبكيش يا عمتي سكتي، ها والله الا قلبي راه طايب عمتي سكتي، غادي حتى نبقى نزكي معاك. راها تحرقت، المهم ما سالات. واه ولكن واش شت امين جا، الناس كاملين تجمعوا، البوليس، l'ambulance، وبلادك الجيران. صراحة الدعوة راها مقلوبة، ولكن ما مات شي حد. ما كان حتى شي اصابه ياك؟ ايوا حنا هادشي اللي بغينا، الهدف ديالنا كنحرقوا الدار ماشي اللي فيها، المهم البلاصة ولات رماد. ايوا الماضي ديال امين تحرق مع ديك الدار. يا ودي هذه البداية، امين ما غاديش كيسكت الا عرف بالله حنايا. ما تخافش ما غاديش يشم ريحتنا، امين ما يقدر يدير حتى شي حاجة بلا دليل، وحنا غادي نلعبوها نقية، وراك عارف باللي عنده هو اعداء في كل بلاصة، علاش غادي يشك فينا حنا بالضبط؟ ودي ما عرفتش، عندي احساس باللي هاد اللعبة ما كملتش هنا. هو واخا، ولكن خلي داك الاحساس ديالك à part، ودرك عندنا خدمة اخرى خصنا نمشيو نساليوها. يلا ونساو علينا امين، من بعد نوليو له عاود. واه يلا. غير بلاتي عليك. ايوا عاودي واش كاين؟ ها البوليسيه، ها كنت ما بيا ما عليا، كنت في الدار. ايوا كان زعما حتى عمتي واختي مشاو هما يصليو التراويح، انا جا في خاطري شيبس وديك الدقادق ديال الحانوت، مشيت غير رديت الباب، ما بلعتهاش مفتاح ولا غير رديتها. ايوا مشيت صافي، مشيت ومن جيت حقا يا ربي ما كنت تما ولا نسمع مول الحانوت يهضر مع الاخر. قلت له واش كاين؟ بان لي كلشي غادي جاي الناس يجاراو. قال لي واش ما عندكش الخبر، راه واحد الدار ناض فيها النار. انا على نيتي قلت له انا نمشي نشوف معاكم. ايوا ما مشيت نشوف وانا يبان لي الدار تحرق. انا عاد نخلعت، صحابي راه تما عمتي واختي وهما حساب لهم انا راني تما. ايوا في التالي تلاقينا. ايوا بعدا الحمد لله ونشكروه من خرجنا سلامات. واش ما شتي حتى شي حد مشبوه يدور زعما هكا في الدار في العمارة اللي تحت من خرجتي؟ شي حد ولا كي زعما ما يكونش هو شي واحد دخل موراك؟ لا لا، الدعوة كانت خاوية، ما شفت حتى واحد. عندكم الكاميرات في الدار ياك؟ عند الباب وكل شيء. هوا عندنا بصح كل شيء نحرق. واش كاين شي حد عنده عداوة معاكم؟ شي حد زعما يكون عنده مصلحة يحرق لكم الدار ولا؟ لا لا، ها كاينه غير مرت راها مشلوله في السبيطار، وهذيك ما تقدرش زعما دير كاع هادشي. واه ايوا صافي، حنا كنجمعوا المعلومات وراه ما كاين حتى شي اتهام دابا، ولكن غادي نبقاو على تواصل راويه، ونتمنى ما تكونيش ناسيه شي حاجة. لا لا سي البوليسي، اكون هاني والله الا حاجة اللي كاينه نقولها، انا ما كان والو. انا قلت لك مشيت الحانوت وجيت لقيت الدار محروقة، حوايجي مشاو بردي حوايجي. ربي يعوض الحوايج، المهم انكم مزيانين. ايوا والله الا نيشان الحمد لله. نطلب منك واحد الطلب الا كان ممكن، ما تقولوا والو الامل على الدار، انا غادي نقولها لها بطريقتي. ايوا هو ها ولدي، يا بصح ولا زعما جاتو لقات الدار هكاك واش نقولوا لها؟ قلت لك هذا الموضوع انا غادي نهضر فيه معاها بالطريقة ديالي. ايوا هو راني عارفه زعما واه. ايوا قول لي هكا يعني ما نقولها والو. ايوا صافي، الله الا نقصت علينا، الله الا وعلاش زعما بغيتش زعما نقولوها لها حنا؟ ها وفين غادي نمشيو حنا بردي؟ عارفه شنو غادي يوقع الا عرفتش؟ غادي تنهار وغادي تبقى تلومني وغادي تحس براسها ضايعة، واصلا دابا كفيها غير المشاكل اللي بيني وبينها، لهذا انا نعرف نقولها لها. ايوا الا وصلها الخبر قبلنا، ها الا شي واحد قالها لها زعما قبل ما تقولها لها انت بغيت نقول. شوفي هذه المسؤولية ديالي، انا اللي غادي نلقى الوقت المناسب ونقولها لها بلا ضغوط بلا انهيار، فهمتي؟ ايوا واخا ولدي، دركي واش غادي تجيبها ولا نمشيو عندها ولا كيفاش؟ ولا زعما توصلنا عند ما؟ ها؟ لا غادي نديكم لواحد الدار اخرى. شتي الخيرات الله الا شكون بحالنا. ايوا زيد قول لي تا وهذا كيقولوا له وهي واش غادي تجي ولا كيفاش؟ لا بايته في دارها هاد الليلة. قول لي هكا. ايوا صافي، وراها في دارها لعندك والله الا طلع فيها واخا. ايوا الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين اولدي، واه الله يرضي عليك وسمح لنا. والله الا باقي لا غير الشارجو هو اللي دار ديك النار، والفضيحة الفضيحة. اكيد الشارجور هو السبب. عمتي راني كملت، يلاه نمشيو. فين غادي نمشيو بعدا؟ نمشيو عند حنا ولا نمشيو عند با حياني؟ لا لا سمعي، راه غادي يدينا عاوتاني لواحد الدار، ولينا غير من دار لدار والله لا. اخواتاتي الغاليات، عيدكم مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر. سعيد لكم الحلقة ديال اليوم، نتمنى تكون نالت اعجابكم. ما تنساونيش باللايكات والتعليقات وال partage، وبسلامه عليكم حتى الحلقة الجاية ان شاء الله.